صبر، ما تقوليش برك ما كاينش sachet، سله ولا زوج ولا هو لازم تدبر لنا سله ولا زوج. صبره، لازم تدبر لنا سله ولا زوج. مدام، 58 في ال service تاع اللبن، 58، trois couleurs اليوم مدام. تاع البارح وخلاص، وزدنا جبنا منه اليوم تاع البارحة وخلاص. وزد وشنو هي صابر؟ بزاف على الطابله دي. نقصني من les jouets يا صابر، نقص لي سله من الاخر صابره. واحدة بيضة واحدة marron. صابر، وعطيها service تاع البن، واحدة بيضة واحدة الاخر. صابر صابر، قول لي service تاع البن اللي جبتوه ودرتوه وين راهو؟ service تاع البن يجيبوا، هاتوا لي منا صابر، هاتوا منا. والله يا اختي قلبي برك، ما نكذبش عليك واش كاين. صابر اروح، خلي السلة، يلا اروح خويا عايشك دقيقة برك. هات حول لي service، شوف تاع البن منا صابر، حول حول لي service كيما راه، هاتوا لي منا صابر. هات اصبر، هذاك واحد كان يطلع عندنا ال live برك، يطلع شوية برك ودوك. لميمه ست غرفة هكذا كيما راهم هكذا بيهم الطباسه تاعهم، هاهم كيف يجي ستة هكذا وستة تاع فناجل ب 105,000. ها ومعاهم الفناجل وبيهم الطباسه تاعهم ثاني. ها تسمى كيما نقولوها 24 pièces madame، فهمتي؟ ها تاع حليب وقهوة مدام، هكذا كيما راهم ب 105,000، ستة منا وستة منا، مليح بزاف الله يبارك. هاي الغرفيه وهاي الفنجان، ستة غرفيه وستة فنجان بين بيسوطاس تاعهم ب 105,000 الله يبارك. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. صباح الخير عليكم العجايزه، كثروا les partages بارك الله فيكم، كثروا les partages، كثروا لنا ال partage. service تاع اللبن صابر، هذا كاين الطاس واحد وكاين مدام، هذو زوج 25، زوج ب 25 كبار خلاص، زوج 25. او جاك الشيشن او جاك الراقي تاع بالراقي، هذا طاس وحده مدام شتيها 20 البرك، هذا طاس وحده صابر 20 برك. وال service عطيها واحد marron واحد ابيض، قلت لي هكذا عطيها service واحد ابيض هنا، حوز دوك تلقى الابيض في الكراطين هذا. هاو عمي زوج ب 25، زوج 25، واحد ما كانش والله ما يسعاو. حنا ويخصونا الكيسان، درنا طاس وحده ب 20,000، فاهم شتي madame؟ tellement يخصونا الكيسان، درنا طاس وحده ب 20,000 مدام. طاس تاع اللبن، تاع اللبن خالتي، ديري فيه المرقه، ديري فيه الماء، كلش خالتي 20,000 برك، حجم كبير خالتي. ها ليل الله محمد رسول الله. صابر هذه طيش، انا ما عرفت من هذه. كثروا لنا ال partage اليوم الله يبارك، راهي خريده باهيه. شوفي ما ست غرفة دنقي معايا مليح، ست غرفة كيما هكذا وست فناجل كيما هكذا، شوفي معايا مليح، ست فناجل كيما هكذا ومعاهم سكريه خالتي، شوفي معايا، ومعاهم سكريه كيما هكذا هكذا، ومعاهم هذه تاع قهوة ولا تاع يقولوا حلاب هذه، هكذا كيما راهم كلش بقداه 75,000. هذا مكان 75,000. عطيها واحد marron واحد marron، قلت لك واحد ابيض، عطيها واحد marron واحد ابيض خالتي. دوك نعطيكم بربي ان شاء الله كامل. ال service راهو كاين، اللي جاو البارح وما داوش الله غالب يسمحوا لنا. البارح الله غالب كيما نقولوها ال live ما درناش، وانا ما لحقتش، كنت كيما نقولوها غايب، طقت لكم غير تصاور برك. المهم ما نخليكمش وخلاص. جبنا لكم la couleur هذه، شوفوا معايا مليح la couleur هذه، ها وكاين في ال marron كاين في الابيض. ها المهم راهم توفروا trois couleurs بنتي 25,000. لامي مال عزيزه 10,000، هذيك 10,000. ها ما كانش كبار خالتي، او ديكور، اما ديكور خالتي العزيزة هذيك ديكور تاع كوزينه برك، اما هذاك ديكور تاع كوزينه. واش نزيد طاس بيض؟ هيا هاك زيد راه طاس بيض، هاك عطيها. هيا الراقي تاع بالراقي. ايه تشوف البارح واش كلمنا البارود ولا والله راح 16 شلفت يديا من الكرنفوزي. خالتي 58 باك service تاع البن لميمه، كثروا لنا ال partage بارك الله فيكم. يا درا يا درا يا درا يا درا يا درا يا درا. المهم ليل الله محمد رسول الله، نبداو لكم جديد. قلنا لكم ال service تاع البن راه جا، ال service تاع البن هذا هكذا في trois couleurs كيما راكم تشوفوا فيه هكذا، وكاين طاس وحده، كاين في ال marron وكاين في الابيض. هذا الطاس وحده راه غير ب 20,000، 20,000 هذا ما كان. جبنا لكم هذا الطاس هذا تاع ما تاع جي، او حجم تاعو حجم كبير، زوج 25، هذا زوج ب 25. عاود توفر ال chope تاع البارح ثاني، جبناه ثاني وخلصنا البارحة. les couleurs راهو فيه chope الله يبارك ما شاء الله. دقيقة دوك تجبد لكم حبه وتشوفوها، والسومه راهي باطل 55,000 6. ال chope هذا سيراميك. 6 ب 55,000، يعني prix مازال ما كانش خلاص، ها اقل من سومه الجمله. شرينا solde نبيعوا فيه solde. قلنا لكم هذه راهي 75,000 هكذا، فيها سكريه وفيها حلابه كيما هكذا، وفيها 6 غرافه كيما هكذا تاع حليب، وفيها 6 تاع قهوه. هذه درنا لها غير 75,000، 75,000 كيما راهي. عندنا هذه 24 قطعه، 6 غرافه و les sous-tasses تاعهم 6، وعندنا 6 تاع فناجل و les sous-tasses 6، يعني باطا منا وباطا منا. هاك تجي باطا منا وباطا منا ب 105,000. voilà هذه هذا واش جبنا اليوم. زيد اروح فرغ لي بنيتي الابيض، هاو من يعطيك هذوك السربيك منا بنتي، ها اروحي من يعطيك. هاتي تشوفي، خليك خلي عندك وروحي مني وسلكي على روحك. سامحيني، تشوفي الميمه العزيزه، اروحي تشوفي انت، عاونيني، اروحي اروحي انت لهنا، افتحي لي ال sachet هذه وال sachet هذه، افتحيهم وفرغيهم في دار، افتحوهم وفرغوهم في دار. تشوف voilà، زيدي فتحي انت بنيتي لك، زيد صاحيتي. جبدي من الحاشيه هذه من صاحيتي اختي، فرغيها، روح فرغي فرغي، ما تهبيش، فرغي فرغي ما تهبيش، روح شربي لما صابر عندك، صابر عندك، صابر قدمهم للحاشيه من هي، ما تعفش، صابر قدم للحاشيه من هي. خريده زينة ستير، بالعقل بالعقل، طيحونا العجايز بالعقل. voilà هذه راهي خريده زينه. لا اله الا الله محمد رسول الله. راح نوضح لكم واحد الامر، رانا الحد من الحد من يوم الاثنين وروح لي رانا قافلين، من الحد وروح لي رانا قافلين حتى السمانه الجاية ان شاء الله. رايحين نديروا عطله ان شاء الله، رايحين نديروا عطله المحل. المهم راهو في عطله الى السمانه الجاية ان شاء الله، من الحد للسبت الجاي ان شاء الله بنفتحوا. منا زوج حوايج ب 25,000 ومخلطه، فيها الجيب، فيها les shorts، فيها تركاوات، مخلطه مدام. ها كنت تقلبي تلقاي العجب المعجب. ها كاينه الروبه هذه، شوفي الله يبارك. المهم زوج حوايج ب 25,000، كاينه الله يبارك 500 قطعه، 500 قطعه، مخلطه. شوفي مدام، فيها الشورت هذا 12,500. نعطيكم حاجة حاجة هكذا كيما نقولوها من بعيد بركة. فيها تريكو هكذا، فيها هي اللي فيها الحوايج بزاف، فيها تركوات، فيها الجيبات، فيها les shorts الله يبارك. المهم زوج حوايج ب 25,000، زوج حوايج ب 25,000. voilà ها الله يبارك، ها من الجيبات الله يبارك 12,500. نتحدى اي واحد يجيب الخرده خريده كيما اللي يبيعها زوج ب 25. خريده الله يبارك، فيها كلش ليكس. هذيك روبا مدام، فيها غير روبات، جيبات الله يبارك، les shorts هذو تاع البنات. ها زوج حوايج ب 25. نحتاج منكم غير تبارطاجيو لي ال live برك، هذا ما كان، كثروا لنا ال partage لل live بارك الله فيكم. زوج حوايج ب 25، يعني رايحين تلبسوا لولادكم كلش باطل بلاش. ها هذا التريكو اللي كما كنا نبيعوا فيه ب 25، شكون يشفى 25,000، اليوم راه زوج 25، زوج ب 25. مادام فيها الجيبات الله يبارك، هام تاع الخطرة اللي فاتت جاو حوسوا عليهم. ها المهم راهي مخلطه، راهي مخلطه من كل موديل، فيها العجب المعجب الله يبارك، فيها العجب المعجب. زيد ليل الله. هذا واش كاين هنا هكذا في المحل. ال porte-chaussures هذه هي صابر، استغفر الله العظيم واتوب اليه. Porte-chaussures الحجم العلاي مش عاليه، فيها لا même pas واحد المتر ولا. المهم هذه porte-chaussures طابله ديكور، ها هاي الله يبارك، السومه تاعها 450، السومه تاعها 450. المهم هذه حبه هنا راهي échantillon، مازال ما وجدناش منها، السيد وقاعد يخدم لنا فيها. المهم تشوفوا الموديل برك، بربي ان شاء الله رايحين يكونوا فيها les couleurs باذن الله. السومه تاعها 450 الله يبارك، ما شاء الله روعه بهيونه بزاف. ديكور الله يبارك هكذا مخدومه، حاجة شابه. هذه تجي ديكور هكذا كيما نقولها في ال hall ولا في الدخلة تاع الباب ولا porte-chaussures تاع صبابط او ديكور روعه. هذه السومه تاعها 450 الف. قالت لك زعفت بركيت ما نبارطاجيش. لا اله الله محمد رسول الله، لا اله الله محمد رسول الله. المحل رانا اليوم خدامه ونهار السبت خدامه ان شاء الله، من الحد ان شاء الله حتى للسبت الجاي ان شاء الله. السبت اللي جاي اللي ورا هذه بنفتحوا ان شاء الله، هكذا بتكونوا على علم برك. رايحين les jouets، رايحين للبحر، رايحين نبحروا، رايحين للقاله ان شاء الله، للقاله باذن الله تعالى اللي هو حي ان شاء الله. partage سما ما كانش. زيد واش كاين منا؟ القرعة تاع 10,000 راهي متوفرة، الطبسي تاع 5000 راه 24 راه عاود توفر. جبنا لكم هذه صابر يدير زوج، ديرها زوج 25. صابر صابر صابر، درنا 12,500 ديال ها معليش، حطها 12,500. هذه حجم كبير، هاي بلاره تاع كيما نقولها تاع سباغيتي ولا 12500. سله ما جبتيش صابر، سله ولا زوجه؟ زيدي واحدة اخرى، لازم زيدي واحدة اخرى. هذه ما تزهلكش صابر، لازم زوج سلل. 30 مدام 30. ليل الله محمد رسول الله. واش نزيدك خويا خير الدين؟ الصوت ما كانش. اوه ومن الصباح انا مش قاعد ندير مالا. واه الصوت كاين يا راجل. هاي سمعت واحدة قالت لي بصحتكم، قلت لها رايحين للبحر، قالت لي بصحتكم. كاين صوت ولا ما كانش؟ كاين عندي، ما عندكش بركة ما خدتني. خلعتني، درتي لي خلاوع من الصباح وانا قاعد نبرح باطل. انا قلت بالك من الصباح وانا قاعد غير نبرح هكذاك ببلاش. الراقي جاب الراقية. خلي عندك صابر، دير الساكوشه تواك وسلك لها تواك صابر. هذه منا الكوتشي اللي منا سلك وحدك منا هو يسلك وحده من هي، ما تخلط حتى واحد. اخي هكذا صابر راني غلط. هيا روح ريقل على راه. كاينه حاجة سامحونا، تشوفوا دقيقة بكره ندير لكم واحد ال solde هكذا خطير جدا. ها les robes blanches هذو تاع اللي بعناهم ب 160 راح نديروا لهم 100,000، بقاو لنا واحد 6 حبات ولا. Les robes blanches، les robes blanches من الصغيرة للكبيره كامل على بعضنا ب 100,000، باللي بعناها ب 120، باللي بعناها ب 130، باللي بعناها ب 160، كامل راهم ب 100,000. هذو كامل راهي الحبة ب 100,000. بقاو لنا même pas واحد 12 حبه، هذا مكان واحد 12 حبه السومه تاعها راهي 100,000 على بعضها. Voilà. البريق والاخرى واش قعد لنا منه ال quantité راهي ما بقاتش، بقاونا غير الحبات هذو. وصلات على نبي الحبيب. ما فهمتش الطابليه هذه اللي حطيتوها ولا ما الطابليه هذه هاكم حاطينها هنا على وين حاطينها لهنا زعما؟ هي بلاصتها ماشي هنا، بلاصتها من هنا نجيب يهزها من البارح وهي لهنا. جبت فرغت لكم البارح حطيتوها لهنا وخليتوها هكذا معرمه لهنا. ارواح صابره، ارواح هزي شو من هزي من هي. طابليه مخلطه فيها بنات، فيها ذراري، وفيها تاع البنات تاع la crèche كيما نقولوها هكذا الصغيرة. شوفوا معايا مليح، هذه اللي كنا نبيعوا فيها العام اللي فات ب 40 و45 و35. المهم صابر والله غير مش خدمة هذه على بالك، يعني دوك شوية ونهضر معاكم. شوف المهم راهي 25,000 على بعضها. معليش حطها من يا صابر. 25,000 طابليه راهي كاينه منا واحد 30 ولا 40 حبه مخلطه، فيها صغيرة فيها كبيرة. السومه تاعها 25,000، السومه تاع الطابليه راهي 25,000. هذا مكان. بارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ال live ça y est اليوم الاخر تاع ال live منه هكذا غير تصاور برك، غير تصاور، ما كاينه partage لا commentaire منا وجاي هكذا بربي ان شاء الله غير تصاور وما نديروش السومه. منا وجاي باذن الله تصاور، نطلق لكم غير تصاور كما هكذا، نصور لكم السلعة اللي جبناها جديدة وما نطلق لكمش السومه، خاطر كشداه رانا نديرو لكم في ال live وقاعدين غير نهرجوا في رواحنا pour rien du tout، ما كاين لا تفاعلات ما كاين لا partage لا والو. Voilà هذا واش نقدر نقول لكم والسلام عليكم. مدام 6 ب 75,000، ها marqué les prix اختي 75، وهذه منا 85 85 les chopes 75 75، وكاين 85 85، وهذا 75,000، وكاين هذا ب 55. ها او برا جبنا البارح وصلناها وكاين برا رانا عاودنا وفرنا منه.